تعتبر أيام 21 جوان، 23 سبتمبر، 22 ديسمبر و21 مارس أيام انتقالية عبر السنة نتيجة دوران الأرض حول الشمس. تعتبر أيام أوه يا حفظ، تقول عليه راح يخرج عالم. ماما ما نبلوش باللي بابا راح يروح اليوم للصحراء. على بالو يا بنتي، غير كوني متنية، راه يحفظ على خاطر عنده امتحان. وليدي يطلع مهندس كي باباه. ان شاء الله، ان شاء الله، على ربي ان شاء الله. وايمن؟ انا نخرج طبيب حيوانات جدو. الحيوانات في هاد الوقت ما كانش اللي يساعدها. كاين ولدي ايمن، كاين. الله يحفظك، الله يحفظك. صليحة. راني جاية يا جماعة. الحق معاك يا جمال، اليوم الخبزة تجري وحنا وراها. ولا جدو الخبزة عندها رجلين. لا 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 يا بني، لا لا لا. يا وليدي الخبزة ما بقاش برك عندها رجلين، ولا عندها رجلين ودير في ال footing. وروح انت واحكمها يا وليدي. انت على الاقل راك تجري ورا الخبزة. كاين يا الحاج اللي هو يشوفها تجري ما قادر يدير والو. هذاك بنتي الله غالب عليه، يقولوا العين بصيرة واليد قصيرة. ربي يعاونك يا وليدي ويرزق كل المؤمنين ان شاء الله. امين يا ربي. بابا بابا جا خالو. خالو جا وراه. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راكم؟ لاباس؟ بوحجه الله يحفظك. لاباس بخير؟ حجه لاباس؟ لاباس وليدي، سلامة. بخير. جمال ça va؟ Ça va الحمد لله، وانت؟ والله لاباس. وقتها تروح ان شاء الله؟ اليوم ان شاء الله. فؤاد بلا ما نوصيك تهلا باش نروح مهني. روح مهني، راني هنا صباح وعشية. بحياة راسك خويا. روح مهني، كي غيب فؤاد انا نجي. الو oui oh d'accord راني جاي. سامحوني urgence. طريق الخير جمال. بارك الله فيك. ربي يسترك يا ابني. شفت الخبزة شحال واعرة يا بابا. تعيش خويا، حبيت نسقسيك واش نجيب باه ندير un compte CCP باه نحلو. تخدميه؟ Non نقرا. D'accord. شوفي عندك هادو تعمريهم وتجيبي لي معاك شهادة مدرسيه، فوتوكوبي تاع la carte nationale égalisée، وتجيبي لي la résidence شهادة اقامه. واش هو بصح لازم يكونوا les signatures تاعك بكل هنايا identiques كي بعضها. D'accord؟ ميرسي. تفضلي. صح اختي. هيا لالا، دي بلاصة تاع خدمة ماشي تاع هضره، لكن عندك مشاكل حكيهم في الدار. عاود عاود، واش راك تهدر؟ احترم روحك خويا، بارك الله فيك، رانا في مكان عمل. رحت بيتونا هنا يا عنده حق. نقول لك كرهت من الدار، من الخدمة، ومنكم، راهي ليكم. الهام اش بيك؟ بطلت، كرهت. وئام اش بيها؟ ما كان والو، المشاكل كيما كل يوم. واش بك jeune؟ ساعة احنا نستناو هما يقصروا. معليش بابا معليش، دوك بيك كاتو الكارطه. داخل الكود تاعك. اسميها واش راك ديري هنا؟ ما تخدميش. وصل الراجل من بعد نهضروا. ابقي هنا تسنيني يا. راني متفاهم هذا الوضع صليحه، ولازم انت تاني تكوني واعية. يا اخي نهار اللي تزوجنا كان على بالك بهذا الامر. على بالي على بالي يا جمال، بصح الامور ثقيلة ما قدرت لهاش، وخاصة البعد. راني فاهم ومقدر الظروف، وما تنسايش على جاركم اللي راني نضحي. ما تقلقش، ربي راه معانا وهو اللي جمعنا. كيما انت يا راك تضحي علينا، حتى انا نصبر ونضحي. المهم والولاد هذا هو وقتهم. ونجاة شكون يجيبها؟ إلهام حبيبتي، ياك بنتها تقرا مع نجاة، راهي مهنيتني، هي تديهم هي تجيبهم. الشيء اللي انت مهنيك انا مقلقني. صار هاك ها؟ هبطتي الخدمة بلا ما تقولي لي، سما انا ماشي راجل. يا مخلوف عييت، الخدمة تاع الدار، دي طفله وصلها جيبها، الخدمة تاع برا، وزد فوق هذا الشيء كامل يطيحوا لك قدرك. رحمني شوية. غير انت اللي تشكي، لو كان جيتي ديري خدمتك واحد ما يطيح لك قدرك. صار بطلتي الخدمة، ما تندميش من بعد. ما نندمش، قراري خديته وخلاص، وانت المسؤول على الدار. هكذا باش تنقص السهرات. هيا نزلي عليا، هيا راكبني على رجليك، خليني نخدم على روحي. في الدرجة تنزلني. أني نازلة. هي على بالي، ما تقلقش. هذا بابا. بابا هاك. الو مساء الخير بابا، توحشناك، كيفاش تجي؟ مساء الخير عمري، انا تاني توحشتك، اني قريب نجي ونبوسك. بابا ما تنساش تشري لي الخاتم كيما وعدتني. ما نقدرش ننساك يا عمري، واعتبري الخاتم راهو عندك. تهلا في روحك بابا، بقى على خير. ماما حنموت بالشر، حطينا نتعشاو. ياسمين اصبري شوية. نقول لك وقيل عندك حق، السيد صاهر حنا نستناو فيه، وني على بالي بيه وين راح. هاتي هاتي حاجة تعشي، هاتي. مساكم بالخير. واش تسناو فيا ان شاء الله؟ لا نستناو في غيرك، كيما نستناوكش نتايا شكون نستناو؟ يا اخي قلت لكم ما تستناونيش، كولوا. واش بيك؟ ومازال تحلي في فمك مسدي تبهدينا تاع الصباح، ما ننساهاش ديما. تهضر على الخدمة مخلوف، نهار تزوجت بيك ما نخدمش، والخدمة هذه مغلبتني. لو كان ما نخافش من ربي الليلة تباتي على طريحه، زيدي شاركي في امك. كل واحد حر في حياته، وزيد راك انت المسؤول على العيلة، راك تربح مليح، كما جيش طيش دراهمك على صحابك. ما كفاتنيش الغرامة تاع la police، زايدتني انتي، حطتني clochard. حاجة ما نقولش clochard مخلوف، انت المشكلة نتاعك ما تحبش واحد يقول لك الصح. ما كان ما دخلك، نسهر مع صحابي، نطيش سواردي، حابة تدخليني في جيبي. راك مهبول، روح داوي روحك. بابا ولي ماما احكي لي حكاية. يا نجاة بنتي، لو كان نحكي لك حكاية ترقدي هنا وما نقدرش نرفدك. دبري راسك ماما، مهم احكي لي حكاية. معليش ما يكون خاطرك، نحكي لك حكاية السلطان. وما السلطان الا الله. كان يا مكان في قديم الزمان. الو، واش راك جمال؟ راك بخير؟ الحمد لله هاني مليح. السؤال عليكم. لا الحمد لله رانا لاباس، ما خصنا والو. والولاد؟ الولاد راهم في البيت، خصيتهم غير انت. والنونوسه صغيرة واش راهي دير؟ لا نجاة راهي قدامي هنايا. ماما عطيني نهضر مع بابا. هاي معك نجاة. الو بابا، توحشتك. وانا تاني توحشتك يا بنتي بزاف بزاف. بابا نعطيك بوسه كبيرة، نحبك بابا. وانا نموت عليك يا روح بابا. ادي هاد البوسه اللي كبيرة قد السما. صباح على خير بابا. صباح على خير حنونه. وما تنسايش قراي مليح باش تطلع بنتي طبيبه، وباش بابا وماما يجيو يداويو عندها. هاي معك ماما. صالحه ما نخبيش عليك، كل ما نكلمكم نحس بواحد الاحساس غريب يغمرني، مانيش عارف، بالك الوحش. حتى حنايا نحس بنفس الاحساس يا جمال. وش بيه صوتك جمال؟ راه غريب، راك مقلق، كش ما كاين؟ احكي لي جمال. اناني مليح صالحه، تهلا يبارك في الدراري وما تقلقيش، خاطر كي تقلقي قلبي يحس بكم. تمنيت لو كان راك هنا معانا. حقا بخصوص المدرسة حبيت نطلب منك طلب. صالحه وصلي بنتك بيدك للمدرسة. علاش جمال ما عندكش ثقة في الهام؟ ماهيش مسالة ثقة، مسالة ارتياح، وما نرتاح غير كي توصلي انت بنتك للمدرسة. ما يكون لا خاطرك يا سيدي، من الغدوه نولي ندي بنتي انايا ونرجعها من المدرسة. تهنيت درك؟ هكذا راكي ريحتيني. وصلي بنتك وروحي للسوق، بدلي شوية الجو، ها كش ما تقضي للدار. حقا عمي دحمان وما الزهرة راهم يجوا يزوروك مرة على مرة. مرة على مرة تقدر تقول كل يوم. وفؤاد راهو يجي يوميا، هو الحارس الشخصي نتاعنا. أما لا سلمي على ايمن واسلام في بلاصتي، اني عيان شوية نروح نرقد، غدوه نوض بكري. صباح بخير جمال، وتهلا في روحك ياك. تصبحوا على خير. تجي نديك وين تحبي، نديك المالحه، المسوسه، الحلوة، انا المهم تسلكيني برك. بني والله ما قلت لي بقداش دينا. هي 40000. عمو ما فين ندونا غير ب 15000. ايه واش يا بنتي 15000 للمالحه؟ والمالحه هذه بلاصة يروحوا لها الناس. يا حمدي ربي راك لقيتيني نوصلك. ها يا مدام انا لحقنا 40000. كي دخلنا لداخل مازال الطريق بعيدة. لا لا مدام، الطوموبيل هذه ما تخش la piste، هي سلكي لي لحم والديك 40000. سبحان الله. زينة هاك 40000. ديهم ان شاء الله دواء، تديهم بلا سماح، تمصوا في دم الناس. قال لك 40000 40000 على وين هذا 40000؟ 40000 على خطوة شبر. بركة يما بركة يما، كنت تستاهل قبل ما تركبي تستاهلي. هي هذاك ما يتستاهل. واش خص هنا معانا؟ بوبية تاعي عذرة. بوبية تاعك خصنا بابا. اي صح خصنا بابا، وبابا راهو في الصحراء. ماما عطيني نهضر مع بابا. معليش استنى. هاو معاك.